كمال. أوه عصام. ازيك؟ تمام؟ اتفضل يا جوا اتفضل. لا لا والله مستعجل. ومالك ان شاء الله خير. بس الرئيس قال وصلوك الكرتونه دي. يا اخي كتر خيره يا اخو، بلغوا تحياتنا يا اخي. يوصل ان شاء الله، قال لك زي ما اتفقنا. ما عنده اي مشكلة. شفت الزرزور اللي في السلك ما بيعرف حاجة. الزرزور في السلك شنو؟ شفت الزرزور اللي في الشجر؟ خليه يا اخي اقول لك كلام، الزرزور اللي في الجبل ما بيعرف حاجة. الرئيس ده بقى يبيع حجار ولا شنو؟ يلا. وين حبابك؟ حباك الباري يا اخوي، مالك هذا الجاري كده ما مكتح؟ انا مكتحني شنو؟ ده لما يا الكتاح نايم في غيلولتي توروني منها. اتورك منو ولا شنو؟ مرتي تورتني. يعني المعنى مرسلاك. قريته كان مرسال، قالت لي في اجتماع شيخ القبيلة ضروري تمشي. يا تو قبيلة؟ قبيلتنا. عشان كده مكتح؟ ما من الانكرابه، عن كافضيل. إذنك معاك ربك الوجع في قبيلتك. شوفوا يا ناس، أنا جمعتكم هنا على أساس إنه نعرف أحوال قبيلتنا من بعض. نحن لازم نتكاتف كقبيلة ونتفقد ناسنا. البلد في محنة ودايركم تحصلوا لي ناس قبيلتنا وبس. كلامك زين يا رئيس، ودي المحرية فيك. الخير باسط، الخير باسط، وأنا ما الزول اللي بيشبع وبخلي قبيلته جعانة. اي والله يا ريس، دي المعهودة فيك. اقعدوا اقعدوا. انا دايركم تتفقدوا لي ناسنا بالنفر. ابشر يا ريس. يا ريس ما قاعد تقصر، وحاشاك القصير، ما مقصر في زول تب، لكن لكن شنو يا نوح؟ في وافدين في المدارس اللي جنبنا. نوح، نحن ما عندنا علاقة باي زول، لينا بقبيلتنا وبس. كلامك صح يا ريس. اقعد يا نوح. كده اشربوا مويتكم دي وقوموا تفقدوا لي ناس قبيلتنا. قاطعين الويش؟ يا نوح، نوح، هنا هنا ده، هنا نوح، يا نوح هنا ده. شو الزول ده بالله؟ نوح مالك انت جاري كده؟ ها؟ جاري كده مالك؟ جاك شنو؟ عندي سر. جاي من وين؟ ما بوريك جاي من وين. وانا عارف انت جاي من وين. خد هاي اللي معرفة دي. وانت دايرنا انا اقول لك جاي من بيت العمدة؟ وقال لكم شنو العمدة؟ دايرنا اقول لك اي زول قال بدي كرتونة؟ اها. وتاني؟ قال بس ما تكلم اي زول، بس. بس قبيلته بس ما تكلم اي، انت ما تكلم اي، انا ما بكلمك. ما يعني ما قدرت تكلم ناسي؟ هاي. نهائي ما حتقول لي ولا كلمة؟ ولا بقول لك هاي. نسيت العشرة يا جبان، الله يسامحك. يلا. كراعك بقت غالي علينا يا فضيلة. ما كده والله يا ازدهار، يا هو مع شغلة البيت اللي ما بتنتهي دي. وفضيل برضه بقى ما قاعد يجينا، حتى مليه وسأل منه. طيب انت ما عارفاه مع ناس دار الايواء ديل. ربنا يعظم أجره. اشربي العصير. بشرب. السلام عليكم. مالك؟ مالي؟ جيت ماري ماشي ساي. مرة سلمت عليك انت طريقتي والله هنا. عارفك سلمت، لكن زمان كنت بتجيف وبتتونس وبتمشي، الليلة مالك؟ حصام يا اخي، الونسه ده ما زمن الفاقة والدنيا بخيرها، لكن هسه عليك الله عنده مزاج يتونس منه ذات. ليش يعني؟ حصام عليك الله تزور رايق ومروي، خلينا في مشاكلنا نحن. رايق دي عرفناه، مروق دي كيف انها؟ يا ربي يكون شافني ساعة دخلت الكرتونة، لكن انا الزرزور ما شافني. والله يا ازدهار وشفت الناس اللي قاعدين في المدارس ديل حالتهم تحنن. فعلا والله، لكن لو كل الناس عملت زي فكرة مليوة كان المشكلة دي اتحلت. ومليوة فكرته شنو؟ كل شيخ قبيلة يتكفل بناسه. هي لكن يا ازدهار دي الناس غربة وجابتهم ظروف الحرب، لا عندهم سند هنا لا عندهم قبيلة. اشربي المويه يا فضل، اشربي اشربي. خيرك سابق، أن نقوم نمشي نسوي الأفضل الأكل. ودي متضايقة ما لها السي. فعلا لو كل شيخ قبيلة تكفل بناسه كان الموضوع ده انتهى. لا انا لازم اعرف فضل ده عرف من وين. اقول لك شيء، انا امشي له في البيت. وجيت عشان افهم يعني. نظام تنظم لك ساعة زول، انا ما فارز منك ولا كلمة. يعني انت ما شفت حاجة؟ حاجة زي شنو يعني؟ ولا في اي زول جا كلمك؟ لا اله الا الله، يكلمني بشنو يا حسام يا اخي؟ بتورجغ لك سنة يا اخي، في شنو يا زول انت؟ خلاص الحمد لله انا ماشي. اقعد والله ما تفهمني جيت لشنو ما تمرق من هنا. انا بكلمك لكن ما توري زول انه انا كلمتك. في شنو يا زول؟ في شنو؟ طبعا انت عارف مليوه ده كبيرنا وشيخ قبيلتنا، بوزع في مواد غذائية وجابوا لي حقي في البيت، يعني كنت موت كده. كنت موت ليش يعني؟ مواد غذائية الله مزيرات. لا لا ما كده، ما مليوه ده شيخ قبيلتنا وكبيرنا. يا اخي عارفين يا اخي عارفين. ها شنو؟ قالوا اي شيخ قبيلة يتكفل بناسه. والغريبة جابته الحرب وما عنده شيخ قبيلة، يموت بالجوع يعني والله شنو؟ المهم انا كلمتك لكن ما تجيب سيرتي. بالله ده كلامنا؟ يعني سبب يخليها تتضايق ذاته ما في. والله حيرتني طبعا. يعني جاي تورينا انه البلد فيه نازحين؟ ده الشيء اللي فهمته منها. يعني نحن ما عارفين ولا شنو؟ المصيبة انهم عارفين. قالت اي شيخ قبيلة اتكفل بناسه. نفس الكلام ده قالوا لي عصام. الناس دي الافضل تقول الكلام ده محفظينه ليهم. فعلا محفظينهم. المحفظهم منو؟ اقول لك انا عندي مشوار وجه. دقيقة افضل. اها. ماشي وين؟ ماشي واصل لاعب مليون وجاي. بتدور تقول لي شنو؟ لما نقول له بيجي يوريك ان شاء الله. اجي ولا وراني المحفظ لو منو. الناس النازحين في المدارس ديل انا مالي بيهم، هم من قبيلتي. ده كلام هنا مليوه. بعدين يا اخي قالوا اللقمة في بطن جايع زي جبل احد، هسي دي دايرة لها قبيلة؟ كيفين يعني ما دايرة لها قبيلة؟ يا مليوه يا مليوه، احنا من خلقنا في البلد دي متراحمين ومتواصلين ومتزاوجين. شنو يعني؟ يعني نحن في ايام الفرج كنا كدي نجي نفرز كمان في ايام الضيقه هذول. كده افضل اقعد. هو كلامك عين العقل، لكن الناس اللي في المدارس ديل ما من حلتنا. لكن سودانيين هذول. بعدين اعمل ايه يا اخي؟ شنو قبيلتي وقبيلتك وقبيلة ديل وقبيلة ديلك؟ الناس ديل كلهم يتلموا وين؟ في السودان ده. يبقى خلاص هم مننا ونحن منهم. يا افضل، لكن نحن بنقرا في الوسايط قبيلتي وقبيلتك، فجتي وفجتك، ناسي وناسك. دي منشورات القصد منها التفريق بيناتنا. المشكلة اللي بيكتبوها سودانيين. حتى ولو سودانيين، احنا لازم لما نقرا في الوسائط لازم نفرز بين الواقف مع بلده والواقف مع جماعته. والله يا فضيل والله غلبتني واغنحتني عليك. الحمد لله اللي اقتنعت، وان شاء الله اي زول فهم غلط يرجع ويقتنع. ملي وين عرفك حدثت فضيل تاني كرتونة فاضية ما بتنام فيها. انت ذاتك زول مطرطش، خير جايك لحد بيتك بتكلم الناس لشنو؟ هي لكن يا حصام انت تاكل وفي ناس جعانين؟ يا زول انا مالي ومالهم، انا لي بنفسي وبس، هم ذاتهم ما من قبيلتنا. انت وين افضل؟ انا مشيت البيت ما لقيتك، لفيت الحلة دي بيت بيت ما لقيتك. خير هذا الفي عن ما في عوجه. لا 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 ما في عوجه، لكن جايك بالجديد، جايك بالمفيد، جايك بالطازه، جايك من جوا من جوا من جوا هناك جوا جبت لك. لا يا اخي. ايوه خير هذا الفي هنا. لقيت لك نوح واستدرجت لك بذكائي وفطنتي، شلت منه المفيد الزبدة. مليوه وزع لقبيلته مواد تموينيه وكراتين وفصل قبيلته بس. دي فرصتنا. انا من زمانك دايما بنانا، نحن مش قبيلتنا واحدة؟ اي نعم مش قبيلتنا، نلم ناسنا نحصنهم كده ونبقى بنانا، فرصة وجاتنا لحد عندنا. ايوه يعني كيت الليم ليوه. ايوه عليك الله الجديد ده كيف؟ الجديد ده زي الواطه دي. ها؟ ده ما جديد. أه؟ ده تدهور، ده رجوع لورا. مليوه هسه انا جاي منه. معلوم ليه؟ هسه انا جيت منه واقنعته انه الكلام اللي بيسوي فيه ده غلط. تيجي انت ترجعنا تاني 50 سنة لورا. تفضل امشي. ها؟ امشي يلا. كتر خيري. السوس زي ده بنخر في المجتمع، لازم نحسمه.